Oh shit. Here we go again. السلام عليكم، نذكر معكم هادي باي في فيديو جديد. اي نعم، رجعت بعد ما عديت بريود باي على الاخر مع روحي، يعني باش نفهم شنو نحب وين نحب نوصل. هذاك علاش عملت فواياج ووين مشيت حسب رايك انت. هاي للمرنا جاي. الحمد لله روحت بعد 6 شهور، يعني مشكلة خفيفة، وتفضلت ناكل ونشرب وفرحوا بيا العوين على الاخر، ونحكي لكم مش حاسين. واي واحد يحب يسمن ننصحه معناها نيك قضية تو يسمن تك تك. وان شاء الله ربي يفرج على كل مربوط ونفضلك راهو بالاخص على سمارة واي شيء، وان شاء الله نعمل فيديو الايام الجاية عليه. اما موضوعنا اليوم على سمار. شفت برشا عباد حكولي هو روح صاير يدبروا في ريوسهم في ترفيوات ويعملوا في كليك بيت، معناها فهمتوا؟ بالله يتفرجوا هذايا. باش نخرج على الموضوع شوي الولاد، الفيديوهات اللي هبطتهم تاع سمارة والماسونية ذاكم قدام كانوا في الشنة القديمة وجوست تعاودت هبط. الشنة القديمة نسيت الموت باس نتاعها ولا غالب مستانس ديما نعاود من جديد. نرجعوا للموضوع. البوليس اللي شدني جبد الكوكا ولا يصفق ولا يعيط في الكياس، يجري في الكياس هيروين فرحان باش يموت. فهمتك؟ بالله صوتي من فارش يعمل في اخر الفيديو فسل. ممكن باش تكذب كذبة، معناها عارف كيفاش تكذب باش تجيب فيوات، عارف كيفاش تخدم، معناها مش تمشي كيكا تجيب انترفيو قديم. وش كاتب انت حسب راي؟ سمارة يتحدث عن كل شيء من داخل السجن. من لمنيك متاع على ذكر الكذب الولاد باش نحكي حكايه مش بصدقها. كي كنت طايح حول ربتيه ولاد قضيه سماره كانوا معايا في بيت الدور، هما زوز اخوات من ابن خلدون ومن غير ما نجبدوا الاسامي. سي فلان هذا طلب ب 400 مليون على سمار باش ما يجبدوش في القضايا، يعني يهز هو الكابل وسمار يروح. المشكله انه الحاكم صورهم بالدروم معنا في ابن خلدون وبالجرم المشهود، وهذا حسب كلام الطفل هذايا بالطبيعه. وان شاء الله ربي يخف عليهم وعلى الناس الكل، وبالله ما عادش تصدقوا كل شيء معناها تشوفوه في الانترنت. وسماره ماهوش معناها في مرنا جايه طلع كونفا للرومي حسب كلام العباد بالطبيعه. والحكايه اللي نحكي فيها معناها مش حكيت في وسط الحبس، معناها مانيش فرق معناها صغير يحب يلمد فيوات على تيك توك ولا رز. المحامين نتاع سماره قدموا مطلب افراج نهار 28 جويل، واي حاجه موجود في الانستا نتاعو تو تاكد اللي هي صحيحه 100%. تكتب في البوست هذه انه القاضي رافض مطلب الافراج، وان شاء الله ربي يخف عليه وكاهو. وشفنا برشا رابورات ساندوا سماره في الازمه هذه. ومنهم الصوف ريفي وطحومته وهبط غنية اسمها سايب سمار. وتتفكروا في الفيديو اللي فات شنو حكي عليها؟ ما هذايا حبس صاحب ما فيهاش، وما تتمنى الشيء هذايا حتى واحد، ومعناه يهبطوا يطلعوا يبقوا ولاد حومه في الاخر. ان شاء الله ربي يخف على ميمته وفاميلته. ولهنا يكونوا في الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. وهذا انستغرامي معناه كان عندكم هكا شويه نصايح مواضيع تاع فيديوهات وكهو الولاد سيسوا رواحكم. وفما برشا خدمه جايه في اثنين نيك زبي كان ناقف تو برا الولاد سيسوا رواحكم. هاي جوست توضيح صغير للناس الكل. لو الانسان كيعود موقف على ذمه التحقيق راه مازال متهم، لم يتم ادانته. وفي القانون التونسي اللي كيظل توا انسان موقوف خاصه في المخدرات او ما يتبع ذلك، حاكم التحقيق عنده مده قضائيه تسمح له وقانونيه تسمح له عام و4 شهور، وينجم يخرج قبل ذوكم الكل. واضحين يعني ما عادش تجرموا الناس وما عادش تحكموا على الناس مادام القاضي مازال ما حكمش عليه. ثم كلمه بركه نجم نقولوا ربي يفرج عليهم، اللي عمل ربي يخف عليه، والمظلوم ان شاء الله يروح لوالديه ني موا ني بلوس. لا تنجم لا تحكم ولا تنجم تعطي رايك ولا تنجم تقول لا دي ولا دي. خلي القضاء ياخذ مجراه، ولنا ثقة في القضاء ولنا ثقة في سيادة الرئيس قيس سعيد. بالرغم أنه لا يتدخل في القضاء، احنا واثقين اللي كل واحد باش ياخذ حقه بإذن الله. ونعاود نقول لكم اللي عمل ربي يخف عليه خليه يخلص، واللي ما عملش خليه يروح لوالديه.